بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. فلا صدق ولا صلى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى. أولى لك فأولى. ثم أولى لك فأولى. بسم الله أيحسب الإنسان أن يترك سدى. ألم يكن نطفة من مني يمنى كان علقة فخلق فسوى.
بسم الله الرحمن بسم الله سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله
الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا بسم الله
من شر الوسواس
يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن